يعني خافي عنك الأمر ولم تجدي من يصححه لك أو يوضح لك ما هي المشكلة. ممكن أيضا إن كنت تشكين في شيء أو حتى الغنة تريدين أن تخفيها من بعض الأمور أو بعض الحروف التي ليس فيها غنة، فأهلا وسهلا بكم في هذا اللقاء. اختاري آية أو كلمة أو حركة أو حكم واضبطيه أو صححيه بعلم الإتقان. تمام؟ حتى مسار الصوت أيضا بنصححه بفضل من الله ونعمة. فإن شاء الله بإذن الله نقول هذه الحلقة كأنها تجريبية لحضراتكم، ومن خلال التطبيقات والتدريبات أخواتكم هتفهموا ما معنى اختاري آية أو كلمة أو حكم تجويدي، أو حتى تتخلصي من عيب مثلا إظهار مثلا صفة معينة مع أي حرف خطأ فتريدي أن تتخلصي منه. فهذه أيضا من ضمن هذه الحلقة أو هذا اللقاء. اختاري كلمة أو حكم أو حركة أو صفة أو مخرج وصححيها بعلم الإتقان إن شاء الله. تصحيح دقيق، لأن علم الإتقان هو الدقة في الشيء، هو تصحيح بدقة، تصحيح بدقة وليس تصحيح بإيه يعني كما كنتم تسمعون قبل ذلك. حياكم الله وبياكم. نبدأ على بركة الله. معي اليوم مشرفتنا الجميلة، أو كلنا أخوات وكلنا طالبات، هي أصلا طالبتي، وما شاء الله معظم كل المشرفات من طالباتي المتميزات، اللهم ثبتهم وعلمهم. ستكون معنا اليوم مشرفتكم أو أختكم سمية إن شاء الله. فنبدأ على بركة الله. يلا يا سمية نبدأ بالطالبة الأولى، والله المستعان. نعم تفضلي. نعم. السلام عليكم نعم. شيختي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله وبياك سمية. كيف حالك؟ الله يخليك يا رب. الحمد نبدأ على لله. بركة الله. الله يعزك ويبارك فيك يا حبيبي. طبعا العشر طالبات الأول إن شاء الله سنسجل تدريباتهم وينزلوا على قناة اليوتيوب لنشر هذا العلم ونشر هذا الأمر. فهذه صدقة جارية لي ولكم وليس فيها أي غرض آخر. أهلا وسهلا بكم. ابدأي على بركة الله سمية. نبدأ على الطالبة الأولى. سناء شيختي، سناء من قرآن. سناء ما شاء الله. سناء طالبتنا المميزة المستمرة معك. أين أنت يا سناء؟ تفضلي. نعم. يلا يا سناء. يلا يا سناء أين أنت؟ طيب نشوف أحد آخر إلى أن تدخل. أعتقد سناء مش موجودة أصلا، ما دخلت ولا انضمت معنا. أسماء. نرى طالبة أخرى. أسماء أسماء. تفضلي. أسماء حياك الله وبياك يا حبيبتي. حياك الله شيختي. وحييتي بتحية أهل الجنة حبيبتي أنت والسامعين. نبدأ على بركة الله. اختاري أي حكم أو أي شيء تشتكين منه، والله المستعان. سنسمع هذه المشكلة ثم أبين لك ما هي المشكلة وما هي آليات ضبطها أو كيف تتخلصي منه، والله المستعان. إذن تفضلي على بركة أختار إن شاء الله. الله حرف الخاء. الخاء. نعم. ما به. نعم، ماذا أحس تلك تفعلين منه؟ ذلك الشخير أو فيه صوت نعم. زائد. هاتي نعم. هاتي آية أو على الأقل كلمتين من ضمنهم، أو لابد لا تبدأي بالخاء، اجعليها وصلا، لأن الوصل أو الخطأ يظهر وصلا ولا يظهر ابتداء. فهاتي هذه الكلمة أو كلمة فيها خاء تكون الثانية وليست الأولى. نعم ابدأي على بركة الله. مثلا لا يخفى. تمام. طيب أنت هنا لم تهتمي بمخرج الخاء نفسها، ثم لم تعتمدي على الصفات. هي فيها همس ورخاوة ثم استعلاء، ثم أيضا درجة التفخيم أو الاستعلاء لابد أن تهتمي بها أيضا. تمام. نعم. هذه بداية. حاولي أن تضبطي ما بلغتك عنه، ثم بعد ذلك أكمل لك
كيفية الضبط. نعم. إذن أعيد إن شاء الله. نعم عيدي. نعم تفضل. لا نعم. يخفى. طيب أنت لم تهتمي أصلا بمخرج الياء اللي هو ما قبله، لو ما ضبطتي الحرف اللي ما قبله لن ينضبط هو. إذا اهتمي بالياء. الياء من أين مخرجها؟ ثم من أي صفة تكون أظهر فيها؟ هي صفتها الجهر والرخاوة، ولكن نعم. الجهر أقوى من الرخاوة أو أكثر من الرخاوة، لأنها مجهورة رخوة وليست رخوة مجهورة مثلا. تمام؟ إذا هي الجهر فيها، والجهر صفة قوية. إذا حاولي أن تعتمدي في مخرجها من بين عضوي النطق على الجهر، ثم هاتي التباعد وادخلي على الخاء من أدنى الحلق مع أقصى اللسان. نعم. لا يخفى. طيب مسار الصوت هنا لابد أن أيضا أحاول أن أضبطه. الياء مسار صوتها فين؟ آخر شيء في الياء إيه؟ آخر شيء في الياء إيه؟ بنقرأه الفتح. مسار صوت الفتحة فين؟ بيكون على الحنك العلوي أو على السماء. إذا لابد أن ترفعي هذا الصوت إلى الأعلى أو إلى السماء أو إلى الحنك العلوي. وفي نفس الوقت آخر شيء في الخاء إيه؟ الخاء ساكنة. آخر شيء أنت ضبطتي فيها إيه؟ الاستعلاء والصوت في قبة الحنك. اجعلي الفتحة والخاء باستعلائها في الأعلى، ولا تجعلي مسار الصوت على الفك السفلي أو لأسفل. نعم. لا يخفى. أحسنتي، ولكن هنا أيضا الفاء برضو مسار الصوت لتحت ولا لفوق؟ الفوق. لفوق. إذا كل الكلمة لابد أن تنضبط بمسارها على أعلى. تفضلي. بس أحسنتي ما شاء الله، الخاء انضبطت كثيرا، وأيضا الياء. يلا ارجعي مرة ثانية وهاتيها، ولاحظي إنك ما تدخلي في أي حرف حتى لو كان متحركا إلا وتحسي بعضوي النطق وتحسي بصفاته قبل الحركة وقبل أن تنتقلي للحرف الذي يليه. نعم. لا يخفى. لا، خلي صوتك فوق في الخاء واعطي اوردر لعقلك ياتي بالفاء على اعلى. تدخلي يعني مخرج الفاء وتصعدي بسرعه للاعلى، لان عندك مسار الصوت لفوق. لا يخفى فا، لا يخفى. نعم. لا يخفى. أحسنت، ولكن لازم تقفي قليلا في مخرج الفاء رغم أنها ليست قوية، هي مهموسة رخوة، ولكن لابد أن أحس بعضوي النطق وهم يتقنان أو يأتي بصفات الفاء قبل أن أبدأ في الفتحة والألف المادية. صح؟ نعم. إذن أعيد. نعم تفضلي. لا يخفى. أحسنتي بارك الله فيك. هكذا يكون فيها تعب. نعم. ما رأي العلماء في إخراج الخاء بهذا الصوت اللي هو الشخير؟ أرد أنا وأقول أن الشخير في شخير محمود وفي شخير منهي عنه. لا تقولي لا يخفى، هذا ليس له علاقة بمخرج الخاء. نعم. إذا هذا الصوت غريب وليس ينتمي لمخرج الخاء. طيب الخاء، هل الخاء تخرج من غير شخير؟ أبدا أبدا أبدا، هذه صفة جبلية في الخاء، ولكن هناك نسبة بسيطة من الشخير، هذا لابد أن يخرج مع الخاء، اسمه شخير محمود. أما الشخير المنهي عنه أو غير المحمود هو إننا آتيه من مخرج غير مخرجها. لا يخ مع صوت الشخير، هذا ليس الشخير المنهي عنه، هذا الشخير المطلوب لإخراج صوت الخاء، ولأنها لا تتميز إلا بهذا الشخير، ولكنه ليس كأي شخير. تمام حبيبتي؟ نعم. بارك الله فيك شيختي. وفيك بارك. وإياك. تمام حبيبتي، أهلا وسهلا.